الغليظة تكذب على الناس، الغليظة تكذب على نظام الطيبات. هاد الغليظة كذابه، سمعوها اشنو غادي تقول ونرجعوا لكم. قالت لك نظام الطيبات، ايوا دار ليها امساك حاد. بقاش امي قالت لك صافي متبعة هي هذا النظام هذا، دار لها امساك الحمد حاد. لله رجعنا من جديد، تليفون جديد واخا غير مسلفينو وبصفحه جديده، ولكن ما قدرتش نصبر على هذه الغليظة لانها كذبات على نظام الطيبات وكذبات على الدكتور ضياء العوضي الله يرحمه. من المغرب يا مصريين ويا دكتور ضياء العوضي الله يرحمك، ان كنت ميتا او ان كنت حيا الله يرحمك دنيا واخره. لو تكلمت عن الامساك يا غليظة يا سمينه، فانا عندي امساك طول حياتي، ولكن لما جربت نظام طيبات دابا نقول لك تقريبا 20 يوم، والله العظيم الحمد لله انا جربت نظام طيبات غير 20 يوم دابا، رغم انني كنت اعمل بهذا النظام طول حياتي ولكن بطريقة مختلفة، لانني عندي ميكروب في المصران من نهار تزاديت وانا عندي ميكروب في المصران. ما عليناش، هاد الاخت هادي العمل ديالها اشنا هو؟ هي صنيعه محتوى طبخ، يعني مغربية تعيش في فرنسا، صنيعه محتوى طبخ، فهم؟ يعني صنيعه محتوى طبخ، يعني لها علاقات مع شركات الدجاج ومع ريستورات الدجاج ومع سناكات الدجاج، وعندها بزاف العلاقات ديال الاشهارات وبزاف الحوايج اللي عندهم علاقة بالدجاج. يعني ليه هذا خرجت بهذا الفيديو؟ انا عندي بزاف ديال الشهادات ديال المغربيات عفوا، تعالجوا على يد نظام الطيبات وعلى يد الدكتور ضياء العوضي الله يرحمه. وكاينه شهادات من انحاء العالم العربي كله كيشهد الدكتور ضياء العوضي للناس اللي تعالجوا على النظام ديالو. وغنخلي لكم بعض الشهادات دابا، ودمتم في رعاية الله، وتابعوا هذه الصفحة راها جديدة ورحنا ما متفكينش معاهم. بدأنا مع بعض. حلو قوي بقى، يعني فكانت النتيجة مذهلة. سليم عمره قد بعد ما تابعت الاكل اللي حضرتك قلت عليه بقيت انام اقسم بالله طول الليل، واصحى الصبح فايقه وفي قمة نشاطي اللي انا مفتقداه من سنين. انا كنت بقوم من النوم اقعد على السرير مش قادرة اقوم، ماليش نفسي اقوم اعمل حتى حاجة. أنا عملت اللي عليا أعتقد، وسلمت الأمانة كما أمرني الله وكما وهبني الله وكما علمني الله. لا إله إلا الله، وأستودعكم.